مع نهاية العام شارك زافين باختيار أفضل سيلفي لبنانية للعام 2014 ورباح 1000 دولار كاش. Let me take a selfie. بعت أفضل صورة سيلفي لإلك مع هاشتاج Best Lebanon Selfie على عناوين زافين على شبكات التواصل، وخلي العالم تتفرج.